عليه وسلم من صام رمضانا ثم اتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا نحمده ونستعينه ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته ومن تابعهم أجمعين يا أيها المؤمنون أسعدكم الله بخير الدارين اعلموا أن الدين عند الله الإسلام